Don't forget to turn on the subtitles so you can watch this video easily. Enjoy watching. السلام عليكم، أهلا ومرحبا يا أصدقاء. بتمنى أنكم بخير وأنتم عم تشوفوا فيديو اليوم، وإذا ما كنتوا بخير لا تقلقوا فالقادم أجمل. أنا سنة وهذه قناتي قناة لايت سترايك. إذا كنتوا بتتابعوني لأول مرة فأهلا فيكم بعالمي. بهالعالم راح أقدم لكم محتوى عن تعلم اللغات، الجورنال، مراجعات الكتب وغيره كثير. بفيديو اليوم راح أحكي لكم فيه عن الكتب. شو مستنيين؟ يلا نبلش. هالفيديو رح ينقسم لثلاث أقسام. القسم الأول رح أحكي لكم فيه عن الكتب اللي عم أقرأها حاليا. القسم الثاني حيكون عن الكتب اللي قرأتهم الفترة الماضية وتقييمي لإلهم. وآخر قسم حيكون عن الكتب اللي رح أقرأها الفترة الجاية. خلونا نبدأ بأول قسم، واللي هو الكتب اللي عم أقرأها حاليا. أول كتاب عنا هو الصحراء والمعمورة لغارتورد لوثيان بيل، وعدد صفحاته 440 صفحة. هالكتاب بتحكي لنا في غارتورد عن رحلاتها الاستكشافية للأراضي العربية، وبتعرض لنا أحوال المجتمع بهداك الوقت. هالكتاب كان من الكتب اللي متحمسة أقرأهم، رغم أنه الموضوع والمجال اللي بيحكي عنه ما كتير بهتم فيه، لكن هالكتاب مختلف. والسبب اني حطيته بقائمتي وعم اقرأه حاليا هو اني لما كنت عم تابع مسلسل السلطان عبد الحميد، وتقريبا بالجزء الثالث او الرابع ظهرت فيه شخصية غارتورد بيل. فبعد فترة لما شفت هالكتاب بمجموعة كتب كانت موجودة في البيت، كتير تحمست اني اقرأ واعرف اكتر عن اللي كتبيته بكتابها. الكتاب الثاني هو They Both Die at the End، كلاهما يموت في النهاية، لآدام سيلفيرا، وعدد صفحاته 371 صفحة. الرواية هي بتحكي عن شخصين بيجيهم اتصال من وكالة معينة بيقولوا لهم إنه رح يموتوا بهذا اليوم، وحنشوف كيف بيقضوا يومهم وكيف بتصير حياتهم بعد ما يسمعوا هذا الخبر. الرواية من الروايات اللي كنت كتير متحمسة اقرأهم، عنوانها كان مميز وغلافها جذاب، وحاليا بدأت اقرأها ووصلت تقريبا لنص الرواية او وصلت للجزء الثاني فيها، والى الآن لا بأس فيه. الكتاب الثالث هو رواية البنت التي لا تحب اسمها لأليف شفق، وعدد صفحاتها 159 صفحة. والقصة بتحكي عن بنت اسمها ساردونيا وحكايتها مع اسمها اللي ما بتحبه والأحداث اللي بتصير معها. وهاي رح تكون أول رواية حقرأها للكاتبة، وكتير متحمسة اقرأ لها لأنه من زمان بسمع مدح على الكاتبة نفسها، وهي تعتبر من أكثر الكتاب المشهورين في تركيا، فكتير متحمسة إني أكملها وأخلصها. آخر كتاب بهالقسم هو كتاب استمتع بحياتك للدكتور محمد العريفي، وعدد صفحاته 461 صفحة. والكتاب بيحكي عن فنون التعامل مع الناس في ظل السيرة النبوية. حسيت الكتاب حيكون كتير مفيد، لهيك اخترت إني أقرأه وبدأت بقراءته. هلأ خلونا نبدأ بالقسم الثاني، واللي هو الكتب اللي قرأتهم الفترة الماضية، وعددهم حوالي 25 كتاب. طبعا مو كل الكتب قرأتهم بهالسنة، بعضهم قرأتهم من السنة الماضية لكن ما سويت عنهم أي مراجعة. خلونا نبلش. أول كتاب هو كتاب صوتي واسمه السيدي، والكتاب الصوتي عبارة عن 5 أجزاء موجود في اليوتيوب. وهالكتاب خلصته من قبل كم يوم. والرواية هاي بتحكي عن قصة فتاة مفقودة برحلة انتقام. سيدي هي الأخت الكبيرة لمادي، لكن لما بيلاقوا مادي ميتة عالم سيدي كله بينهار. وبعد تحقيق الشرطة الفاشل في العثور على القاتل، سيدي قررت إنها تروح وتبحث عنه بنفسها
وتتبع الأدلة الموجودة معها لحتى تلاقي القصة. جدا حمستني إني أقرأها، لكن الرواية ما كانت موجودة عندي، فقررت اسمعها ككتاب صوتي. وبصراحة هذا الثاني كتاب صوتي بستمتع وأنا عم بسمعه، لأنه عادة ما بحب الكتب الصوتية، لكن هذا كان جدا جدا مميز بصراحة، وقصته كتير رهيبة. وبتمنى إني أجيب الكتاب الورقي بأقرب وقت لحتى أخليه عندي. الكاتبة أبدعت باختيار الكلمات بوصف القصة بكل شيء حرفيا، يعني أبدا أنت عم تسمعها أو تقرأها أبدا ما بتفكر إنها رواية، بالعكس بتحس إنها قصة حقيقية. والحلو كمان إنه الكتاب بيورجينا القصة من وجهتين نظر مختلفة، بيورينا القصة من طرف سيدي نفسها، وبيورينا القصة من طرف واحد عنده بودكاست عم يلاحق السيدي لحتى يلاقيها. فكتير هالشي كتير حلو بصراحة، وجدا يعني شي مميز حسيته، والنهاية كانت كتير مؤثرة. يعني فعلا هالكتاب رح يكون عندي الأفضل لفترة معينة، ورح أقيمه أكيد 5/5. تاني كتاب هو النسبية النظرية الخاصة والعامة لألبرت أينشتاين. عدد صفحاته 159 صفحة، وأتوقع أنه محتواه واضح من عنوانه. كان عندي فضول أني أقرأ وأتعمق بالموضوع أكثر، وأقرأ اللي كتبه أينشتاين بنفسه. الكتاب كان عميق جدا، معلوماته كتير دسمة، وكان بيحتاج تركيز ودهن صافي حتى تستوعب اللي عم تقرأه. يعني أبدا كان الكتاب بالنسبة لي كتاب كتير تقيل، رغم انه صفحاته كتير قليلة. الكتاب ابدا ما بينفع اي حدا يقرأه، بس الناس المهتمين بالفيزياء واللي عندهم خلفية عن الموضوع هن اللي بينفع يقرأوا. الكتاب الثالث هو كورالاين لنيل جايمان، وعدد صفحاته 172 صفحة. الرواية بتحكي قصة كورالاين واكتشافها لباب ببيتها الجديد، واللي بيكون مقفل، لكنها بطريقة ما تقدر تدخل منه وتروح لعالم تاني فيه نفس الأشياء اللي بعالمها الحقيقي، لكنها بتكون بطريقة مختلفة. أنا شفت الفيلم من زمان وحبيت أقرأ الرواية وأقارن بينهم، وكان فعلا نفس الأسلوب نفس الأحداث، ما في أي تغيير. لكن بنصح إنكم تقرأوا الرواية أول وبعدين تتابعوا الفيلم، عشان تسمح لعقلكم إنه يتخيل الأحداث بطريقته الخاصة. وراح أعطيه 4/5. الكتاب الرابع هو أعمق من الكلمة لعلي جابر الفيفي، وعدد صفحاته 95 صفحة. الكتاب بيحكي عن الحوار والآفاق الحوارية وبعض الدروس اللي بتفيدنا أثناء خوض أي نوع من أنواع الحوار. الكتاب فيه معلومات مفيدة، لكني حسيته شوي ممل، فعشان هيك رح أعطيه 3.5/5. بعده عنا رواية Death Comes as the End، الموت يأتي كما النهاية لأغاثا كريستي، وعدد صفحاته 262 صفحة. راح أقرأ لكم نبذة الكتاب الموجودة عشان تفهموا أكثر عن شو بيحكي. في مصر قبل 4000 عام، حيث الموت يعطي المعنى للحياة، تعود رينزم إلى بيت أبيها على ضفاف النيل بعد وفاة زوجها، ولكن تحت السطح الهادئ لتلك الحياة الأسرية الموسرة يكمن الجشع، وتمتلئ النفوس بالطمع والكراهية. وبعد وصول نوفرت جارية الأب الجديدة المتكبرة، تتفجر المشاعر بالحقد ويبدأ القتل. ما الذي سيأتي في النهاية؟ الكتاب نبذته كتير جذبتني، وحتى عنوانه كان مشوق، واستمتعت أنا عم بقرأه، رغم إنه كان شوي ممل في البداية، لكن بعدين لما بدأت أفهم القصة والأحداث بدأت تركب مع بعض، بدأت تصير القصة أكثر متعة وتشويق، والنهاية أبدا ما كانت متوقعة، وراح أعطيه 4/5. الكتاب اللي بعده هو الكتب التي التهمت والدي لأفونسو كروش،
وعدد صفحاته 112 صفحة. الرواية بتحكي لنا قصة فيفالدو بونفين وحياته المملة بمكتبه بمصلحة الضرائب. لهالسبب كان بياخد معه بعض الروايات ليقرأها خلصة، وبيوم من الأيام وأثناء تظاهره بالعمل انغمس بالقراءة واختفى من العالم بين ثنايا الكتب. الرواية كتير حكوا عنها وكتير حكوا انه كتير حلوة وكتير ممتعة، وبصراحة فعلا استمتعت انا عم بقرأها. كانت عالم تاني صراحة وكانت كتير حلوة، خصوصا انه عم يحكوا عن الكتب جوا الكتاب، فهالشي كان كتير حلو. ولهيك رح قيمه واعطيه 4 من 5. الكتاب اللي بعده هو ديوان الخنساء، والكتاب بيحتوي على قصائد الخنساء مرتبة حسب الألفبائية وشرح لبعض القصائد. اللي ما بيعرف، هذا هو ديوان شعري للشاعرة الخنساء أيام الجاهلية. الكتاب كان مشوق شوي وكنت متحمسة اقرأه لأنه أول ديوان شعري بقرأه، ورح أقيمه وأعطيه 3.5 من 5. الكتاب اللي بعده هو راديو سايلنس، صمت الراديو، لأليس أوزمان. رح أقرأ لكم النبذة الموجودة على الغلاف. ماذا إذا كان كل شيء كنت تضع لنفسك حتى يكون مخطئا؟ كانت فرانسيس آلة دراسة مع هدف واحد، لا شيء يقف في طريقها، لا أصدقاء ولا سر ولا حتى الشخص التي هي في داخلها. وعندما تكسر الثقة بينهما وبقيت بين ما كانت وما تريد أن تكون. الآن تعرف فرانسيس بأن عليها مواجهة ماضيها. فرانسيس تحتاج كل ما تملك من الشجاعة. هذا الكتاب كان من الكتب الجميلة اللي قرأتها، كتير حلو، وأسلوب الكاتبة جدا مميز. والحلو كمان إن الكتاب بيحكي عن بودكاست، والكاتبة نشرته على قناتها في اليوتيوب، يعني فينك تسمع وتقرأ نص البودكاست المذكور في الكتاب. كتير استمتعت فيه ورح أقيمه 5 من 5. اللي بعده كتاب الحقيقة والكتابة لبثينة العيسى، والكتاب هذا هو محاولة لتتبع مسار خيط واحد في المعمار الروائي، واللي هو الخيط الوصفي. وقد نظن الأمر بسيطا وثانويا مقارنة بمكونات الرواية الأخرى، مثل الحبكة والشخصيات، عناصر قد تبدو أكثر جوهرية وإغراء للكاتب المهتم، ولكن في الواقع أن الخيط الوصفي ملتحم بجميع عناصر الرواية. إنه متغلغل في الشخصيات والحدث والمكان، ويصعب تحقق أي شيء في الرواية بدونه، وهو في أحيان كثيرة الخط الفاصل بين الرواية والحكاية، وبين الأدب الجيد والكتابة الرديئة. بالنسبة إلي هذا الكتاب هو من الكتب اللي بيحتاجها أي كاتب روائي أو قصصي. الكتاب فيه كتير من النقاط اللي بتخص الوصف أكثر من أي شيء تاني، والكتاب بيدمج بين الأسلوب السهل والأسلوب العملي. يعني هذا الكتاب ما بينفع بس إنه نقرأه ككلام، بالعكس لازم إحنا نقرأه ونطبق على طول. والحلو كمان إنه بالكتاب بعد انتهاء كل موضوع في بعض مثل ورش العمل اللي فينك تطبقها بعد قراءتك للموضوع. والكتاب يعني بالنسبة إلي كان حلو، رح أعطيه 4 من 5. الكتاب اللي بعده هو مذكرات شارلوك هولمز لآرثر كونان دويل، والكتاب بيحتوي على مجموعة قصص وعددها 8 لبعض مغامرات وتحقيقات شارلوك هولمز. بالنسبة إلي الكتاب كان جدا حلو، والقصص فيه مشوقة ونهاياتها غير متوقعة، وهي هي أول مجموعة قصص بقرأها لشارلوك هولمز وكتير استمتعت فيها. وكمان الكتاب بيحتوي على بعض الصور اللي بتوضح لك بعض الأحداث، ورح أعطيه 4.5 من 5. بعده عنا كتاب هكذا علمتني الحياة للدكتور مصطفى السباعي، وعدد صفحاته 366 صفحة. الكتاب عبارة عن مجموعة من الخواطر كتبها المؤلف في فترة مكوثه في المستشفى، والخواطر بتحكي عن أكتر من موضوع في الحياة. كان كتاب لا بأس به، لكن حاطيه 3 من 5. الكتاب اللي بعده هو ملامح صبح لخولة الطاير،
وعدد صفحاته 208. الكتاب عبارة عن مجموعة من المواضيع المختلفة واللي كلها بتحتوي على التحفيز على الإيجابية. بالنسبة إلي الكتاب كان كتير لطيف ومليان بالعبارات اللي حسيتها مؤثرة وملهمة، ورح أعطيه 4.5/5. بعده عنا كتاب لهم البشرى لبدر النيف الديحاني، وعدد صفحاته 207. هذا الكتاب لما اشتريته بتذكر اني شفته عن طريق الصدفة وجذبني عنوانه وغلافه. والكتاب بيحكي عن الكرامات والرؤى والرسائل الربانية عن طريق ذكر بعض القصص الواقعية اللي صارت مع بعض الأشخاص. والكتاب عبارة عن 7 مواضيع لها علاقة بالبشائر وأنواعها، والكتاب جدا استمتعت بقراءته، تقييمي له 5/5. الكتاب اللي بعده هو الرجل النبيل لعلي جابر الفيفي، وعدد صفحاته 188 صفحة. وهالكتاب بيحكي عن أنبل رجل عرفته البشرية، واللي هو رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وبيحكي لنا عن حياته أيامه من يوم ولادته حتى وفاته صلى الله عليه وسلم. الكتاب هذا من أجمل الكتب اللي قرأتها في هذا المجال، كلماته جدا مؤثرة، يعني انت وعم تقرأه بتحس حالك كأنك كنت عايش معهم بهديك الفترة. كلمات الكاتب أسلوبه كتير مميز وكتير حلو، وأكيد بنصحكم إنكم تقرأوا. وطبعا تقييمي له 5/5. بعده عنا كتاب وأخيرا اكتشفت السعادة للدكتور عائض القرني، وعدد صفحاته 320 صفحة. الكتاب عبارة عن مجموعة من القصص اللي صارت مع الكاتب أو إنه سمعها من أحد الأشخاص اللي قابلهم في حياته، ولخص لنا بهالكتاب المفهوم الأساسي للسعادة. الكتاب فيه قصص كتير مؤثرة، وتقييمي له 4/5. الكتاب اللي بعده هو سوار أمي لعلي جابر الفيفي، وعدد صفحاته 232 صفحة. وهالكتاب بيتضمن مواضيع مختلفة وكلها مرتبطة ببعضها. والكتاب عبارة عن مقالات بتتضمن بعض المواقف اللي حصلت مع الكاتب أو مع معارفه، وتحدث بها الكتاب عن الأم، عن الأب، عن المعلم والصديق وغيرها من المواضيع. بالنسبة لي الكتاب كان كتير حلو، تقييمي له 4/5. بعده عنا رواية كروكت هاوس أو البيت الأعوج لأغاثا كريستي، وعدد صفحاتها 242 صفحة. الرواية بتحكي عن آل ليونز، العائلة الكبيرة والسعيدة واللي بتعيش بقصر متصدع مترامي الأطراف. كان كل هالشي لحتى يموت رب الأسرة أرستد إثر حقنة مميتة من مادة باربيتورات دار حول الأرملة الشابة للرجل العجوز واللي هي أصغر منه ب50 سنة. مع ذلك كان من الصعب التعرف على القاتل من دون إصرار تشارلز هايورد خطيب حفيدة المليونير الفقيد على حل اللغز. الرواية كانت بالنسبة لي شوي مملة وما كتير استمتعت بقراءتها، يعني في أحلى منها وفي روايات مشوقة أكثر، لهيك راح أعطيها 3.5/5. بعده عنا رواية كوتشيك برانس أو الأمير الصغير لأنطوان دو سانت أكزوبري، وعدد صفحاتها 143 صفحة، وهي النسخة التركية من رواية الأمير الصغير. يتعرض طيار لحادث فيسقط مع طائرته في الصحراء، وفي الصباح يستيقظ على طفل جميل يطلب منه: من فضلك ارسم لي حملا. وبعد هول المفاجأة يدرك الطيار أنه عندما يصعب فهم الأحداث فلا خيار يتبقى للمرء سوى الخضوع للحياة وألغازها، فيخرج من جيبه ورقة وقلما. وهكذا تبدأ هذه الحكاية الفاتنة التي تدور حول ما هو مهم حقا في الحياة. وهي كانت هي أول رواية بقرأها باللغة التركية، فبالنسبة لي كانت كتير حلوة، ورغم انه كان في عدد كبير من الكلمات ما عرفتها وما كانت بالنسبة لي مجهولة، لكن كان قراءتها كان كتير ممتع وكتير حلو، وشفت قديش انه لغتي بحالة تطور. وتقييمي لإلها 4.5/5. الكتاب اللي بعده هو كوني صحابية للدكتورة حنان لاتشين،
وعدد صفحاته 191 صفحة. الكتاب بيحتوي على 4 فصول مختلفة وكلها بتدور حول الأمنية التالية: يا ليتني ولدت في عهد الصحابة. الكتاب كان حلو مواضيعه كمان، لكنه بالنسبة إلي كان شوي خيبة أمل، كان عكس توقعاتي، لهيك راح أعطيه 3.5 من 5. بعده عنا كتاب While the Light Lasts اللي هي طالما استمر الضوء، وقصص أخرى لأغاثا كريستي، وعدد صفحاتها 208. القصة بتحكي عن حياة جون سيغريف، تلك الحياة غير المرضية، وبتتناول كذلك حبه المفقود وأحلامه وموته، ولو أنه وجد في الحلم والموت وما لم يجده في الحب والحياة، لربما استطعنا أن نقول إنه عاش حياة سعيدة، من يدري. وغير هالقصة في مجموعة قصص تانية بصراحة ما كتير استمتعت أنا عم بقرأها، ما كانت كتير حلوة، لهيك قيمتها 3 من 5. الرواية اللي بعدها هي لغز المنبهات السبعة لأغاثا كريستي، عدد صفحاتها 379 صفحة. الرواية بتحكي عن جريمة قتل من أغرب الجرائم اللي صارت، والأحداث اللي بتبدأ من حدوث الجريمة. النهاية كانت غير متوقعة أبدا. الرواية هاي كتير كانت حلوة وجدا استمتعت أنا عم بقرأها، وأحداثها كتير مشوقة، ونهايتها بالذات كانت غير متوقعة، فكانت كتير حلوة. الرواية صارت من رواياتي المفضلة بعد ما قرأتها، وأكيد تقييمي لإلها 5 من 5. الكتاب اللي بعده هو حلية الوقار لعلي جابر الفيفي، وعدد صفحاته 184 صفحة. الكتاب بيضم مجموعة من الأحاديث وفقه الأحاديث، بالإضافة إلى المعاني والدروس المستفادة منهم. الكتاب كان حلو، راح أعطيه 4.5 من 5. بعده عنا كتاب صاحب الظل الطويل لجين ويبستر. هذا الكتاب ما قرأته بل سمعته ككتاب صوتي، والرغم انه انا ما بحب اسمع الكتب الصوتية او حتى اقرأ كتب الكترونية، لكن هذا الكتاب كان كتير حلو، كتير استمتعت انا وعم بسمعه. والاحلى من هيك انه لما بتسمع الصوت، إذا كنتوا تابعتوا صاحب الظل الطويل كفيلم كرتون هتعرفوا صوت جودي أبوت، فالكتاب الصوتي كان بنفس الصوت تبع جودي أبوت اللي طلع بأفلام كرتون، وكان كتير حلو، فهيك دخلت جو كتير حلو وجدا ممتع. فكتير نفسي إني أجيب الكتاب الورقي واحتفظ فيه عندي لأنه كتير حبيته، وتقييمي لإله أكيد 5 من 5. آخر كتاب بهذا القسم هو رواية واختفى كل شيء لأغاثا كريستي، وعدد صفحاتها 341 صفحة. هالرواية خليتها آخر شي بهالقسم لأنها من الروايات اللي كتير حبيتها، وإذا كنت عم تدور على رواية كلها تشويق وإثارة وغموض ومليانة بالأشياء الغريبة، فأكيد بنصحك إنك تقرأها، لأنك مو بس راح تستمتع فيها، راح توصل لليفل تاني من المتعة. والرواية بتحكي قصة 10 أشخاص بيروحوا لجزيرة معزولة بعيدة عن الشواطئ وبعيدة عن أي مكان، وبتبدأ الأحداث بموتهم واحد وراء التاني. الرواية بتخليك على أعصابك، نهايتها أبدا أبدا غير متوقعة وراح تصدمك. وبصراحة هي من أكثر الروايات اللي استمتعت بقراءتها لأغاثا كريستي، وصارت أكيد من رواياتي المفضلة، وأكيد أكيد بنصحكم إنكم تقرأوها، لهيك أكيد تقييمي لإلها 5 من 5. هلأ خلونا ننتقل ونبدأ بآخر قسم بهالفيديو، واللي هو الكتب اللي رح أقرأهم الفترة الجاية، وعددهم 23 أو 24 كتاب، ورح أعطيكم نبذة عن كل كتاب وليش اخترت أقرأهم. ورح أبدأ لكم بالكتب العربية. أول كتاب عنا هو كتاب لا تحزن للدكتور عائض القرني، وعدد صفحاته 472 صفحة. الكتاب بيحكي عن الجانب المأساوي في حياة الإنسان، واعتمد الكاتب على محاكاة القارئ بشكل سلس ومؤثر برسائل عقلانية، نصائح حياتية. كمان اعتمد على
الاستدلال بالقصص سواء كانت قصص إسلامية أو غير إسلامية. وغير هيك في الكتاب في أشعار حكمة بأنواع، وخصوصا الأبيات اللي فيها تفاؤل. كمان بيحكي على كتير من الأقوال المأثورة. واخترت أقرأه لأنه الكتاب هذا موجود عنا من زمان، ولأنه حسيت فيه مواضيع حلوة ومهمة، فقررت أني أقرأه في المستقبل. الكتاب اللي بعده هو رحلة ابن بطوطة، وعدد صفحاته 320 صفحة. والكتاب من عنوانه أتوقع واضح عن شو بيحكي. الكتاب بيحكي عن رحلات ابن بطوطة بداية من مدينة دلهي وصولا للأندلس والسودان، وهالكتاب هو الجزء الأول. والسبب إني اخترت أقرأه هو بصراحة إني اشتريت هالكتاب من زمان كتير، أتوقع كنت وقتها بصف سادس أو هيك شي. كنت كتير متحمسة إني أقرأه، وبتذكر كمان إني بدأت فيه لكن ما كملته، لهيك هالفترة الجاية رح أرجع أقرأه من البداية وأتعرف عليه أكثر. بعده عنا كتاب العيش في الزمن الصعب لأستاذ الدكتور عبد الكريم بكار، عدد صفحاته 382 صفحة. الكتاب بياخدنا في رحلة بهالزمن وكيفية العيش فيه، وشو هي المصاعب اللي ممكن تواجهنا أثناء ذلك. اخترت أقرأه كمان لأنه هالكتاب موجود عنا من زمان، وحسيت أنه لازم أقرأه. بعده عنا سلسلة كتاب وحي القلم للمصطفى صادق الرافعي، والسلسلة هاي بتتكون من 3 أجزاء. عدد صفحات الجزء الأول 389 صفحة، الجزء الثاني 375 صفحة، والجزء الثالث 399 صفحة. والكتاب عبارة عن مجموعة من المقالات المستوحاة من الحياة الاجتماعية والإنسانية. وقررت أقرأ هالسلسلة لأنه سمعت أكثر من حدا مدحها ونصحوا بقراءتها، خصوصا للأشخاص اللي بيحبوا الكتابة أو حتى إذا كانوا كتاب. هالسلسلة راح تفيدهم وراح توسع آفاقهم، فلهيك قررت إني أقرأها. الكتاب اللي بعده هو النظرات في البلاغة والإسناد للدكتور محمد عبد الرحمن الكردي، عدد صفحاته 176 صفحة. وأتوقع الكتاب واضح من عنوانه عن شو حيحكي لنا، واللي هو الموضوعين من مواضيع اللغة العربية، واللي هي البلاغة والإسناد بشكل كتير بسيط. وبصراحة اخترته لهالكتاب لأنه حبيت أني أقرأ أكتر عن اللغة العربية وأتعرف أكتر عن المواضيع الموجودة فيها. بعده عنا رواية الفقراء لدوستويفسكي، وعدد صفحاتها 221 صفحة. هالرواية اجتني هدية من أعز وأقرب صديقاتي، لكن مع الأسف إلى الآن ما قرأتها. والرواية هي أحد أشهر روايات الكاتب الروسي دوستويفسكي، وبتحكي عن شخصيتين والرسائل بينهم وحال المجتمع بهداك الوقت. وطبعا اخترت أقرأها لأنه اجتني هدية ومن أعز الناس وموجودة عندي، فليش لا إني ما أقرأها. الكتاب اللي بعده هو المكتبة لزوران جيفكوفيتش، وعدد صفحاته 119 صفحة. والكتاب بيحكي عن المكتبات وبيمدحها وبيشرح أهميتها وضرورتها بكل مكان. واخترت أقرأ هالكتاب لأنه غلافه كان جذاب، عنوانه كان مختلف ومميز ما شفته بأي مكان من قبل، لهيك تحمست أني أقرأ وأضفته لقائمتي. الكتاب اللي بعده هو رائحة الكتب لجيامبيرو موغيني، عدد صفحاته 151 صفحة. الكتاب بيحكي عن الثقافة الإيطالية والأدب الإيطالي. الكتاب جذبني عنوانه وغلافه كمان، وقررت أقرأه لأنه تحمست أقرأ شيء له علاقة بالأدب الإيطالي، لأنه آخر فترة حسيت أنه لازم أنوع بالقراءة وأنوع بالمجالات من كل دولة، فكان هذا خيار ممتاز. بعده عنا رسائل ابن سينا، وعدد صفحاته 128 صفحة. هو عبارة عن مجموعة من الرسائل اللي كتبها العالم المشهور ابن سينا. واخترت هالكتاب لأنه عنوانه جذبني وحبيت أقرأ أشياء إلها علاقة بالعلماء القدماء. بعده عنا كتاب إلى الظل لعلي جابر الفيفي، وعدد صفحاته 198 صفحة.
والكتاب بيحكي عن الدروس والعبر المأخوذة من قصة موسى عليه السلام، واللي غالبا ما بينتبه عليها أي شخص. وبما أني قرأت أغلب كتب الكاتب فحبيت أني أقرأ هذا الكتاب وأضيفه لقائمتي. بعده عنا رواية الوهج الفضي، وهي إحدى روايات شارلوك هولمز، وعدد صفحاتها 174 صفحة. والرواية بتحكي عن اختفاء الجواد المؤهل للفوز في كأس ويسكس وتحقيقات شارلوك هولمز في هالقضية. واخترت أقرأه لأنه هالرواية موجودة عندي من زمان، لكن ما قرأتها لأنه ما كنت متحمسة أقرأها. الكتاب اللي بعده هو قوة الصبر لإم جي رايان، وعدد صفحاته 224 صفحة. والكتاب بيندرج تحت مجال تطوير الذات، ومن عنوانه بيتضح لكم محتوى. هالكتاب موجود عنا من زمان لكن ما فكرت إني أقرأه، لهيك راح أقرأه الفترة الجاية. الكتاب اللي بعده هو ألم نشرح لك صدرك لفهد العيد، وعدد صفحاته 131 صفحة. والكتاب بيحكي عن اليأس وطرق للتخلص منه، وكيف بنكون مثل الصحابة بعقيدتهم وأفكارهم وفهمهم للدين وغيره. هالكتاب سمعت كتير ناس مدحوه، لهيك حبيت أقرأه. بعده عندي كتاب رحلتي مع غاندي لأحمد الشقيري، وعدد صفحاته 147 صفحة. الكتاب بيحكي عن رحلة الكاتب في علاج الضعف البشري وتقويمه، وحنشوف في الكتاب خواطر وحكم عن الحياة. واخترت هالكتاب لأني بحب أسلوب الكاتب، وقرأت معظم كتبه ما عدا كتابين تقريبا، فحسيت إنه هيكون كتاب حلو. الكتاب اللي بعده هو تسلق الجبل بقوة، محمد بن سعد آل زعير، وعدد صفحاته 212. الكتاب بيحكي عن جوانب كتير بالحياة مثل القوة، الصبر، الطموح وغيرها، واللي بتحتاج منا همة عالية وعزيمة قوية لتحقيقها. هالكتاب أصلا لأخوي، لكن عنوانه ومواضيعه جذبتني، فلهيك راح أقرأه بس هو يخلص منه. آخر كتاب بالكتب العربية هو كتاب لماذا أكتب لجورج أورويل، وعدد صفحاته 298 صفحة. الكتاب عبارة عن مجموعة من المقالات اللي كتبها الكاتب لتوضيح بعض الحقائق والأمور المتعلقة بالسياسة. وبصراحة هذا الكتاب ما بعرف ليش اشتريته، رغم إني ولا مرة قرأت للكاتب ولا مرة قرأت بهالمجال، لكن بتذكر إنه سمعت كتير ناس مدحوا الكاتب، فلما لقيت هالكتاب قدامي اشتريته. مع الأسف ما قدرت إني أرجعه، لهيك راح أقرأه يمكن يعجبني. هلأ خلونا ننتقل للكتب الإنجليزية. أول كتاب عنا هو The Quran for the Astronomy and the Earth Exploration from Space لC.S. وقار أحمد حسيني، وعدد صفحاته 208. الكتاب بيحكي عن علم الفلك واكتشافات الأرض من منظور القرآن، ولأنه عندي اهتمام بهالمجال فحبيت أقرأه الفترة الجاية. بعده عنا رواية A Good Girl's Guide to Murder، دليل الفتيات الجيدات للقتل لهولي جاكسون، وعدد صفحاتها 432 صفحة. الرواية بتحكي عن قضية قتل إحدى الطالبات في المدرسة على يد أحد الزملاء، وكل الأشخاص في البلدة وحتى الشرطة بيعرفوا إنه القاتل، لكنهم بحاجة للأدلة لإدانته. الرواية لها جزئين إضافيين، وجدا متحمسة أقرأها لأنه كتير بحب هالنوع من المواضيع. آخر كتاب عنا هو فورتون كوكي لكاثي كاسيدي، وعدد صفحاته 240 صفحة. وبصراحة ما فهمت عن شو بيحكي، لكن غالبا بيحكي عن قصة ولد معين، لكن حسيته مميز، وغير هيك العنوان جذبني، لهيك قررت أقرأه. وهي كل الكتب الموجودة عندي على الرفوف. طبعا عندي كمية كتب كبيرة موجودة وقرأتها من زمان، لكن كلها موجودة بالكراتين لأنه ما إلها أي مساحة. غير هيك عندي قائمة طويلة مليانة كتب بدي اشتريها واقتنيها وأقرأها بالمستقبل. لا تنسوا تكتبولي بالتعليقات إذا قرأتوا أي عنوان من العناوين اللي ذكرتها وشو رأيكم فيها.
وبهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تكتبوا لي في التعليقات إذا عجبكم الفيديو، إذا بتحبوا أعمل لكم فيديوهات أكتر عن الكتب. لا تنسوا تشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين، فعلوا زر التنبيهات ليوصلكم كل جديد، وشاركوا القناة مع كل اللي بتحبوهن. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد، دمتم في حفظ الله ورعايته.